بمناسبة دخول المدارس هنعمل الجبنة الكريمي والجبنة القشطية، أرخص بكتير وأطعم وأضمن من بتاعة بره، ولأن الكيري والبروزيدون مقاطعة فلازم نعملها في البيت. جبنة كريمي ناعمة مليانة كالسيوم طبيعي بدون أي إضافات أو مواد غير مرغوب فيها. طريقتها سهلة وبسيطة، يلا بينا نسمي الله ونبتدي. بس ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم إشعار وصفات الجديدة. يلا بينا نسمي الله ونبتدي. قبل ما نبتدي بس تعالوا كده نحسبها، احنا اي قالب جبنة حتى لو كانت جبنة فيتا دلوقتي نشتريها بتدخله في 50 جنيه، صح؟ انا هنا عملت القالب اللي انتم شايفينه ده 40 جنيه بس. حتى لو انتم شايفين ان انا موفرتش او ان التكلفة قريبة من بعضها، بس ده اضمن كتير من بره. يكفي ان انا عاملاه بلبن طبيعي فريش كالسيوم طبيعي. يلا بينا نبتدي. اول حاجة هجيب حلة كبيرة علشان اخسر فيها اللبن. هحتاج دول 2 كيلو حليب. اول حاجة بس عايزاكم تتأكدوا منها، اولا لازم يبقى اللبن فريش وكامل الدسم بخيره، ما تبسترش ولا مر باي عملية تصنيع، يعني لازم نجيبه من عند اللبان طازة. هحطه على نار هادية لحد ما يبدأ يوصل لدرجة الغليان، بس لازم من وقت للتاني اقلب فيه علشان ما يلزقش في الحلة بتاعتي من تحت. تاني خطوة بقى وهيبقى قدامك حل من الاتنين، يا اما تستخدمي ربع كوباية من الخل يا اما ربع كوباية من عصير الليمون. وانا ارشح الليمون لان الليمون بيخليها ناعمة قوي عن الخل، دي عن تجربة. هحط الاول ربع كوباية، هجهز معايا عصير ليمون قيمة ربع كوباية او 5 معالق من الليمون. بعدين بعد ما اتأكدت ان الحليب دخل على الغليان، بصوا انا هنا بس بوريكم، شايفين القشطة بتاعته بسم الله ما شاء الله، يعني اللبن ده بخيره واللبن ده طبيعي. هنزل بقى بالليمون اللي معايا، عصير 5 ليمونات وهصفيهم علشان البذر. انا اول ما جيت احط الليمون شلته من على النار، اول ما يدخل في مرحله الغليان هشيله من على النار وبعدين هزود الليمون. هو كده مش على النار، هتسيبوه قيمه 15 دقيقه او 10 دقايق كده، هتلاقوه بدا يفصل ويكون كتل جبنه لوحدها وميه صفرة لوحدها. ما تستعجلوش عليه وتسيبوه تسيبوه يعني كده 10 دقايق، مش اول ما يعمل كده كتل جبنه يبقى انا كده تمام. استنوا عليه شويه، شايفين شكله في الاول كان عامل ازاي وشكله بعد مرور 10 دقايق كان عامل ازاي. هتسيبوه بقى لحد ما يهدى عشان نبدا ان احنا نخش على المرحله التانية. وبعدين بعد ما يهدى قدامك حل، يا اما هتعمليه في مصفى يا اما هتصفيه في شاشه، المتوفر عندك اعمليه. عايزه كمان اقولك على حاجه، الميه الصفرا اللي بتطلع دي تسيبيها لحد ما تهدى وتعينيها في اكياس في الفريزر او في علب في الفريزر واعملي بيها عيش او اي مخبوزات. هاجي هنا بقى عشان اصفي الجبنه كويس من السائل ده، يا اما في شاشه زي ما قلنا يا اما في مصفى زي ما عملت كده، وهبدا ان انا اضغط جامد لحد ما انزل فيها كل الميه، سوري لحد ما انزل منها كل الميه والسوائل اللي هي فيها. تالت خطوة بقى هنبدأ نجهز معانا يا اما خلاط يا اما كبة يا اما هاند بلندر المتوفر عندك. انا جهزت الخلاط وهنزل بيه بقطع الجبنة اللي عندي، وبعدين هبدأ ان انا انزل بربع معلقة من الملح و3 معالق من الزيت، وده كان المقدار الكويس جدا للملح والزيت بالنسبة للكمية اللي انا عملتها. لو انتي عايزاها تبقى كريمي اكتر وسايله كده هتزوديها شويه ميه صفرة من اللي هي طلعت معانا اللي بنسميها الشرش. انا عن نفسي لما فرمتها كده حسيت ان قوامها تقيل شويه، فرجعت زودتها ربع كوبايه صغيره من الشرش او الميه الصفراء اللي كانت فيها، وبعدين ضربتها كويس. واجي هنا بقى عشان اعينها، هجيب العلبه اللي هعين فيها او القالب اللي هعين فيه وهمسحهم مسحه زيت صغيره خالص. بس اهم حاجة يكون العلبة تكون مغسولة كويس وما يكونش فيها اي نقطة مية. هبدأ بقى انزل بالجبنة بتاعتي، شايفين لونها فتح اصلا وقوامها فتح ازاي لما رجعت ضربتها تاني. على فكرة ممكن تحطيها في قوالب سيليكون، ولو تحطيها في قوالب سيليكون هتخلي القوام سائل شوية عن كده. تحطيها في كيس حلواني وبعدين تحطيها في السيليكون وتعمليها تبقى نظام قطع كده مكعبات زي اللي بنجيبها من بره بالظبط. هنخبط كده خبطتين كويسين كده على الرخامة بالعلبة عشان بس ان احنا نوزعها، وبعدين هنغطي عليها ونسيبها في التلاجة ساعتين. ده شكلها بعد مرور الساعتين، ولما تيجي تاكلي منها يستحسن تسيبيها ليلة كاملة في التلاجة، يعني قبل ما تاكليها اعمليها بالليل وارجعي كلي منها الصبح. بس وصفة خلصت، سهلة بسيطة غير مكلفة، ما بتاخدش خطوات كتير، نقدر ان احنا نعملها لاولادنا لو مرة واحدة في الاسبوع. ممكن تقدري اصلا تحفظيها في التلاجة لمدة 6 ايام، فاعمليها لو هتعملي لهم مرة واحدة في الاسبوع. شايفين الكمية اللي طلعت من 2 كيلو لبن وبس ولا؟
يلا باي، ونتقابل ان شاء الله على خير في فيديو جديد. سلام.